بسم الله الرحمن الرحيم. فائدة للسعال والحمي وتسهيل الولادة. إذا أردت إزالة السعال فخذ خوذة خضراء واكتب عليها ما يأتي أحرف مفرقة وعلقها على عنق المريض فإنه يشفى. وإذا أردت إزالة الحمي فاكتبه على 3 ورقة وتبخر المريض بهن كلما جاءت الحمي فإنها تذهب ولا تعود. وإذا أردت تسهيل الولادة فخذ 4 لقم واكتب على كل لقمة كلمة من الكلمات ال4 واطعمهن لمتعسر الولادة فإنها تلد سريعا. وهذا ما تكتبه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله نارت فاستثارت. لا إله إلا الله حول العرش دارت. لا إله إلا الله كأنها ما كانت ولا خلقت. لا إله إلا الله زارت ثم غارت. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.